تعمل هيك؟ طلع هون هلا. طب ما انت منك مبين. علي صوتك شو انا بتصور امريكا. C'est mon papa qui prend des photos. طب بالنسبة لكم ضروري الحيط يكون perfect ولونه لا يكون لا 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 sorry، لا لا لا، انت حسب انت شو بدك. لا ضروري يكون perfect، ضروري ضروري. لا ما في شيء ما يكون perfect، بدك تعلق اللوحات وكذا، لانه اي défaut بالحيط بيأثر عندك على اللوحة. 0 minute يعني ما بقى في خلص. ايه. أنا إذا غلطت بهذا الفيلم بحق حيلا حدا، خلي الله يحاسبني على هذا الشيء كل حياتي. القوة هي بتجي من بس الواحد بيقدر يحكي بحيلا شيء، يحكي يطلع جواته through the use of words and emotions. القوة منا بس الواحد يكبت أبدا. ليه الاهل دايما بحق لهم باشياء الاولاد ما بحق لهم فيها؟ ليه دايما انتم بس بدكم تعطوا وجهة نظركم من مشكل وتنهوها؟ انا بدي احكيها هلا، انا ما بدي بقى ينحكى هونيك، اعملوا cut. ما فيكم تكسروا شيء وترجعوا تفكروا انه بيتصلح. هذا الفيلم حاتذكره كل حياتي، بغض النظر شو حيكون فيه بقلبه هذا الفيلم. أنا عن جد بحس إنه الصراحة هي أهم شيء بالحياة، حتخليني أنا وكل واحد منكم ينام على مخدته مرتاح. هي عن جد علاج نفسي. يا ترى هالبنت سامحت ابوها او سامحت امها ولا بعدها حتحقد علينا طول عمرنا؟ أنا ما عم بعمل فيلم كرمال بدي أحقد، أنا لأنه ما بدي أحقد وهذا الشيء مش بقلبي ولا بدمي ولا بعقلي، عم بعمل هالفيلم كرمال أتحرر خلص، عن جد تكون كتاب وسكرني لأقدر بلش صفحة جديدة معكم. This movie ما بقى بدي إياه إنه يكون لإلي. This movie is for every person who needs it.